صباح النور، صباح الفل والياسمين. ان شاء الله نهاركم زين ونهاركم اسعد الايام يا ربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. جيتكم بدبارة تعمل 66 كيف كالعادة، خفلف ومتكلفش، مكونات موجودة في كل دار. انا شاركت معكم الفيديو هذايا، هبطته البارح في الفيديو متاع يومياتي، هو فيديو قصير اما حبيت نهبطه لكم وحده باش انتم تفهموه بمكونات بسيطه. ايا تبعوا معايا الفيديو وان شاء الله ينال اعجابكم يا ربي. باهي، حطيت زوز بيضات، حطيت زوز عظم. اذا عندكم انتم حطوا ثلاثه، نجموا تعملوها بثلاثة والا زوز. انا كي عملتها بزوز جاتني خفيفة وهشوشه تهبل محلاها، نودكم ولا نشهيكم. باهي، باش نحط معاها ال crème fraîche كيما قاعدين تشوفوا، خاطر ال crème fraîche تخليها فرشكه وتقعد قد ما تحب وبنينه بنينه. جربوها وتفكروني. اذا ما عندكمش crème fraîche هاو كان نجمو نعوضوها بالياغورت الطبيعي. باهي، وريتوها الحكة تاع ال crème fraîche هذيك باش نكيل بها حكه ونص سكر. السكر حسب الذوق. هذه باش تجيني باهيه، معناها مقبوله، ماهيش حلوة برشا وماهيش ناقصه، حسب الذوق بالطبيعة يكون السكر. وباش نكيل باش نحط زوز لهنا سكر vanillé. والله تنجموا تحطوا لها، تنجموا تبرشوا لها زاده كيف كيف شوية قارص، تجيكم زاده بنينه وفيها مطعم بنين. اذا ما عندكمش قارص، كاين عندكم روح القارص كيف كيف، دبوزه صغيرة تاخذوها، نصبوا منها شوية زاده تعطي مطعم بنين، والا عطرشيه انتوما حسب الرغبة. انا ما حطيتش الحقيقة، حطيت زوز سكر vanillé. وباش نركضها بالكدا بالكدا لين يتضاعف الخليط ويتبدل اللون، لين يطلع اللون معناها يولي ابيض. نركضها بالكدا بالكدا. ديما في الصيف ماذا بينا على حويجه حلوة، حويجه خفيفة للعشيه، لقهوه العشية. فما شكون ما يتعشيوش في الليل، يعملوا قهيوه بالحليب، ياخذوا معاها هكاكا طرف كيك، ويا ربي ليك الحمد والشكر. والله ما تاخوش منك ربع ساعة، في ساعة كل شيء تركضوا مع بعض وتحط في ال four même pas وتخرجها وتاكل بالصحة وبالشفاء. انا ساعات نقلق نقوم نخلط اي حاجة ونعمل يا كيك يا نعمل جاتو يا نعمل حاجة مالحة، باش نعدي النهار. كيما تعرفوا النهار طويل برشا برشا برشا، حاسيلو تعملهم الكل. تقوم كيما قلت لكم في الفيديو السابق، تقوم تقضي وطيب الفطور وتغسل الصابون وتقعد تتفرج تشد التليفون، وباقي النهار مازال طويل. هكا هاو نكملوا بقية المكونات بنفس الحكة. كيلت شطر الحكة زيت، واذا عندكم زبدة هاو كان نقسموها شطر حكه بين زيت وزبده، زيادة تجيكم بنينه بالزبده. وكيلت ثلاثة حكه، الحكة هذيك فارينه، وباش نحط معاها خميره مرطبات. تنجموا تغربلوها الفرينة باش ما تكعبرش، وكاين انتوما معناها صبيتوها هكاكا كيما عملت انا هاكا، باش نخلطها بالكدا بالكدا بالمغرفه، ومن بعد دوبا نركضها شوية باش تتنحى منها اكل كعبر وما تجينيش مكعبره، والفرينه ماهيش محلولة في وسط الخليط. خلطها بالكدا بالكدا ومن بعد نزيد نركضها. بربي، هو مش وقته الحقيقة ومش في الفيديو هذايا normalement نحكيو الموضوع هذا. حبيت نحكي على الظاهرة المنتشرة توا، اللي عندها مشكلة مع فلانة وفلتانة تهبط فيديو تحسبن وتحكي وكل. يهديكم ربي، خليوها على ربي وما نجاوبوش الناس اللي يقول فيا كلمة عيب. فما ربي في الدنيا هذه يرحم والديك وبارك الله فيك ونتجاوزها، ما نقفش عليها، على خاطر فما ربي فوق الناس الكل. والدنيا صغيرة والدور، نقعدوا نتفرجوا من بعيد، ماذا بينا ما نجاوبوش ومش باهي، ندعيو ببعضنا. كما قلت لكم نتجاوزوها وكهو، ربي يهدي الناس الكل وربي يهدينا على بعضنا، وماذا بينا نتجنبوا كل شيء، خاصة الدعاء راهو ماهوش باهي، اللطف هكا يرجع علينا بالخايب. هكا ربي يهدي الناس الكل وكهو. هيا نكمل معاكم الحويجه الحلوة، وخلينا في الكلام الحلو والحويجه الحلوة، الكلمة الطيبة هي الاساس وكهو، ونطيبوا الخاطر. حسيلو كيما خليت وخليت فنجان صغير هكا حليب، خاطر حسيت الخليط عاقد، قلت خليني نصب شوية حليب، شوية مش برشا، هو الفنجان هذاك باش نصبو الكل انا، اما قاعدة بشوية بشوية باش تتحل وباش ما تبداش مكعبره. كما قاعدين نشوفوا نصب بشوية بشوية. في نفس الوقت يكون ال four محلول على 180 درجة، يكون سخون من قبل. حطيت فيه شوية زبدة، دهنت الطبق نتاعي بالزبدة، إذا ما عندكمش زبدة نحطوا زيت كيف كيف، ونحطوا الرشوه بالفرينة باش ما تشدلناش كاو. وباش نصب الخليط نتاعي، وعندي إذا عندكم نتوما فاكهة والا زبيب هاو كنحطوه فوق الخليط هذاك، اذا ما عندكمش انا خديت شوية، عندي شوية كاكاويه، مشيت كاكاويه نيه مشيت طيبتها على الغاز وهروشتها بالمهريس ونزين بها من الفوق. صدقوني بنا تعمل 66 كيف. بربي نحبكم تجربوها، واذا جربتوها ما تنسيوش تكتبوا لي التعليق متاعكم، الحلوة والمزيانه، كان بالباهي ولا بالخايب ما يسالش. انا مادامني حطيت قاعدة نشارككم في فيديوهاتي راني نقبل النقد الباهي والخايب، بالعكس ساعات النقد هو باش نصلحوا من رواحنا. هكا هاو كملتها هاكا صبيت وباش نزين. حبيت نحط لكم الفيديو مفصل، ما حبيتش نقسمه كالعادة والا نسرع فيه باش انتوما تفهموا بالكدا بالكدا. هاو باش نزين بالكاكاويه المهروشه نتاعي. حاجة بركة تلهيت نقضي حسيتها معناها قريب تتحرق شوية، منظرها تبدل، كانت نجم تجيني خير من هكا برشا. حسيت وغفلت عليها شوية، انتم هكا ما تغفلوش عليها. اما ما شاء الله البنه بنينه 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 تهبل، وهشوشه مع قهوة عربي وصحة وبشفي. هيك هاو توا كملتها معاكم، حطيتها في ال four وهذه كانت النتيجة النهائية. ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم، وان شاء الله يا ربي الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم. كهو كان عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونستنى ميساجاتكم الحلوة والمزيانه. وبربي بربي ما غير ما تعملوا ما تدخلوا تتفرجوا في الفيديو، ما غير ما تحطوا لي اللايكات اللايكات اللايكات، نستناكم، نحبكم برشا، و bye bye في فيديو جديد.